السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفوا لو ريزونمون بار لابسور او بالعربيه الاستدلال بالخلف باش نحاولوا نجاوبوا على هاد ليكزارسيس اولا هاد الكيسيون هذا. الوغ اولا شنو هو لابسورد، يعني المنطق ديالو شنو تيقول لنا؟ montrer pour montrer que P est vrai on suppose que P est fausse. يعني شنو كنديروا؟ بحال كنديروا البي باغ ديالها، يعني البي باغ فري. هذا غير سوبوزيسيون، كنطلقوا من واحد لا سوبوزيسيون وخصنا نبقاو غاديين خدامين ونطيحوا فواحد لو كونتراديكسيون. شنو كتعني كونتراديكسيون؟ يعني خصني نطيح فشي حاجه اللي ماشي منطقيه. بحال غنقول لك باغ اكزومبل واحد كتساوي صفر اولا اكس كاري اصغر من صفر. طحنا في ديكا اللي ما يمكنش، دي كونتراديكسيون، شي حاجه اللي هي منافيه للعقل والمنطق. يعني فاش غنطيحوا في كونتراديكسيون دونك هاد لا سوبوزيسيون اللي درت انا راه خاطئه، دونك راه هذيك اللي قال لي مونطري راه هي فري. دونك هكا كيمشي لو ريزونمون بار لابسور. دونك غنديروا هاد ليكزارسيس هذا ويبان لينا مزيان. الوغ شنو قالوا لنا؟ عندنا ا و بي هو واحد جوج الاعداد اللي هما كبر من الصفر، يعني جوج الاعداد موجبين. قالوا لي بلي ا سور 1 بلس بي تيغال بي سور 1 بلس ا امبليك ا تيغال بي. الوغ هذه هي البروبوزيسيون اللي عطاوني. الوغ انا باش نحلها شنو خصني ندير؟ هذه هي بي، دونك هذه هي بي. انا شنو خصني ندير؟ خصني نجيب بي بار. شنو هي بي بار؟ شنو هي بي بار؟ شنو هو لا نيغاسيون ديال لامبليكاسيون؟ عندي بي امبليك كيو، لا نيغاسيون ديال هذه هي بي اي كيو بار. هادشي ديجا شفناه. الوغ دونك بي بار شنو كتعطيني؟ هي ا سور 1 بلس بي تيغال بي سور 1 بلس ا اي ا ديفيرون دو بي. الوغ خصني نمشي من هذه، داكوغ. نبداو لو ريزونمون ديالنا. شنو غادي ندير؟ غنضرب هاد البسط في المقام والمقام في البسط باش نبسط الكتابات. تولي عندي ا عامل 1 بلس ا تيغال بي عامل 1 بلس بي اي ا ديفيرون دو بي. ديما هادي خصنا ناخدوها كون كونسيديراسيون. الوغ ا بلس ا او كاري تيغال بي بلس بي او كاري. الوغ غادي نجيب هادو الفهم او كاري بوحدهم، تولي عندي ا او كاري موان بي او كاري كتساوي بي او كاري باردون بي موان ا. وي بي موان مزيان. الوغ هادي متطابقه هامه ا او كاري موان بي او كاري. الوغ هي ا موان بي عامل ا بلس بي. هادي بغيتها تولي بحالها تولي ا موان بي، غادي نعمل بناقص ا موان بي. مزيان. الوغ هنا عندي ا موان بي وعندي ا موان بي هنايا. كي دايره واش بوسيبل ان ا موان بي تيغال زيرو؟ امتى كتكون ا موان بي تيغال زيرو؟ الا كانت ا تيغال بي. وشنو هنايا قلنا بلي ا راه ديفيرون دو بي، يعني اي راه هذه كتكون صحيحه فاش كتكون ا ديفيرون دو بي. الوغ بما ان ا ديفيرون دو بي الوغ هذه ما يمكنش ليها تكون كتساوي صفر. دونك نقدروا نقسموا عليها. ما نقدروا علاش جينا درنا هذا الشرط هذا؟ حيت في المات ما يمكنش لنا نقسموا على شي عدد فيه صفر، ما يمكنش. هذه منافيه للمنطق ديال الرياضيات، يعني ما يمكنناش نقسموا على شي عدد اللي هو كيساوي صفر. دونك كنجيو كنقولوا on a a différent de b, donc a moins b différent de 0. Donc on peut diviser par a moins b. On peut diviser par a moins b. دونك شنو غادي ندير؟ غنقسم هذا الشيء هذا على a moins b باش نبينها لكم مزيان. غنمشي بحال هكا a plus b غنقسم على a moins b كتساوي موان a moins b على a moins b. الوغ غتمشي هذه مع هذه وهذه غتختزل مع هذه. دونك شنو غتبقى لي؟ a plus b تيغال موان 1. ها واش بان لكم لابسورد ولا لا؟ بانت لكم باردون الكونتراديكسيون ولا لا؟ الوغ ا كي داير ا سوبيريور ا 0 اي كي داير بي سوبيريور ا 0. بحال جيت قلت لك
جوج الاعداد اللي هما موجبين كيساوي عدد نيجاتيف. واش يمكن؟ ما يمكنش. الا درت كيف ما كان هاد جوج الاعداد بجوج موجبين ضروري خص كل لا سوم ديالهم supérieur à 0. alors l'ensemble alors شنو هي الكونتراديكسيون اللي طحنا فيها؟ هي la somme des deux nombres positifs ne peut pas être négatif. alors هنا غادي نجي نقول لهم la somme des deux nombres qui sont positifs ne peut pas être négatif. donc هذه هي الكونتراديكسيون اللي خصني نطيح فيها. alors اشنو صافي اون فوا كنطيح في كونتراديكسيون كندير الكونكلوزيون ديال الريزولطا اللي بغيت. كونكلوزيون الا كانت ا على 1 زائد بي تيغالا بي على 1 زائد ا دونك راه ا كتساوي بي. ما يمكنش يكون العكس، حيت فاش مشينا درسنا ان هذه ديفيرون فلقينا ما لقيناش الطريق هي هذيك. دونك هكا كيكون لو ريزونمون باردون بار لابسورد. l'exemple الثاني هو on va montrer que n plus 1 sur n plus 2 n'appartient pas à n. alors tel que n appartient à n. alors شنو عندنا البروبوزيسيون؟ البروبوزيسيون شنو كتقول لينا؟ هي quel que soit n appartient à n عندي n plus 1 sur n plus 2 n'appartient pas à n. alors باش نديرو لو ريزونمون بار ابسورد شنو خصنا نديرو؟ خصنا ناخدو لا نيغاسيون ديالها يعني بي بار. شنو كتقول لنا بي بار؟ quel que soit كتولي il existe un n appartient à n tel que n plus 1 sur n plus 2 appartient à n. alors هذا هو لا نيغاسيون ديال هاد البروبوزيسيون. عاد غادي نبداو نخدموا على هاد لا نيغاسيون هادي باش خصنا نلقاو في الاخر واحد الكونتراديكسيون. لا نيغاسيون دونك هنا قلنا il existe un entier دونك غادي نسميوه باغ اكزومبل انا غنسميه m. الوغ غنجي نقول il existe un m appartient à n. هاد الشيء اللي بغينا. الوغ بحيث ان n plus 1 على n plus 2 تيغال m. يعني شنو قلنا هذا كي ابارتينا n يعني هاد الخارج ديال هاد سميتو هاد لو نومبر كيساوي واحد لو نومبر اللي هو اونتي اللي هو ابارتينا n. دونك شنو كيعني هاد الشيء؟ ان نجي دابا ندير نطلع هاد المقام دونك كتولي عندي n plus 1 تيغال m عامل n plus 2. اشنو كيعني هادشي؟ اكزومبل كانت عندنا 6 كتساوي 3 فوا 2. الوغ 2 ديفيز 6 et 3 ديفيز 6. داكوغ. اي كي دايرين هاد لي نومبر هادو لي دو نومبر صغر من 6 دونك هاد لي دو نومبر اللي ديفيز ان نومبر 6 ضروري خصو يكون صغر منهم. الوغ هذا هو لا لوجيك هنايا. دونك هنا لقينا بلي n plus 2 راه ديفيز n plus 1 يعني هادشي كتقول لنا هاد الكتابه ان n plus 2 ديفيز n plus 1. الوغ هذه هي لا كونتراديكسيون. ما يمكنش واحد العدد اللي هو كبير يكون كيديفيزي واحد العدد اللي هو صغر منه. الوغ هذا هو لابسورد كونتراديكسيون car alors نقدروا نقولوا absurde car n plus 2 راه supérieur à n plus 1. alors on peut pas dire n plus 2 ne divise pas n plus 1. هذه كتعني ne divise pas. d'accord alors n plus 2 ne divise pas n plus 1. دونك نتمنى تكون بانت لكم لا كونتراديكسيون هنايا. يكفي انكم غير تفهموا هاد الكتابات شنو كيعني. الوغ هنا شنو لقينا؟ هذيك البي بار اللي درنا لقيناها بلي فوس. دونك هادشي كيعطينا بلي بي اي فغي. بي الاولى الا لقينا هذه فوس دونك راه هذه فغي. دونك هذا هو الكونتراديكسيون غنقولوا هنايا هذا هو لابسورد. دونك غنديروا الكونكلوزيون quel que soit n appartient à n n plus 1 على n plus 2 n'appartient pas à n.